السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اذكروا الله لا إله إلا الله. استغفر الله العظيم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. كان جالي سؤال من أحد المتابعين عن طريقة إلغاء برنامج العصر في الغسالات الأوتوماتيك، خاصة في ملابس الخروج. في ناس كتيرة ما بتحبش إنها تتعصر. طبعا أنا هشرح على البرنامج ده عن طريقة إلغاء العصر. هنبتدي الأول هنحط الغسيل وندوس على بداية التشغيل. أنا حطيت الغسيل هنا عادي، وابتدي على بداية التشغيل اهو، واختار البرنامج. بقى انا هختار هنا البرنامج الغسيل الاعتيادي خالص، هو ده اللي انا اقدر الغي فيه العصر يعني. لو احنا سيبناه كده الغسالة هتظبط البرنامج بتاعها وتحدد عدد اللفات وعدد مرات الشطف، والزرار ده اللي بيحدد العصر. طبعا لو هندوس عليه لوحده مش هينفع، لازم نحدد البرنامج كله بقى يدويا بايدينا احنا. هنبتدي نختار البرنامج اهو من الاول، البرنامج الغسيل العادي، ونبتدي نختار منسوب المية على حسب كمية الغسيل وعدد الدقايق الفعلية للمسحوق وكم مرة هيتشطف الغسيل. اخر حاجة بقى اللي هو زرار هنا 1 و5 و9 ده اللي عليه الارقام دي، هو ده اللي مش هنشغله في اللحظة دي. هيبتدي البرنامج ما يعصرش، هندوس على بداية التشغيل هنلاقي المية نزلت والبرنامج هيبتدي يشتغل. البرنامج ده في الاعتيادي العادي ده بيشتغل 60 دقيقة، لكن مع إلغاء العصر هيشتغل 49 دقيقة فقط لا غير، زي ما انتوا شايفين كده 49 دقيقة. ده عشان خاطر احنا لغينا العصر، انه يعصر مرة او مرتين او كذا مرة، اللي هو ده. شايفين كل الزرار ايده ما عدا الزرار ده اللي هو الغاء العصر. طبعا الموضوع ده لازم يكون يدوي، يعني انت اللي تظبطي الزراير بنفسك، ما ينفعش انك تدوسي عليها. زي ما انتم شايفين، حبيت بس اوضح النقطه دهيت. اتمنى ان الفيديو يكون واضح بالنسبه لكم. لو انت عايزه الغاء العصر الملابس الخروج هتتبعي نفس الخطوات. مستنيه كل اسئلتكم، حابه ان انا اجاوب عليها بشكل عملي وفيديوهات عمليه عشان تستفيدوا منها. اتمنى ان الفيديو يكون نال رضاكم. ما تنسوش الضغط على الاعجاب تحت الفيديو. استودعتكم الله والسلام عليكم.